بسم الله الرحمن الرحیم. الهی کم من عدو انتضى علی سیف عداوته و شحذ لی ضبة مدیته و ارهف لی شباح الدین و داف لی قواتل سمومه و سدد الی صوائب سهامه ولم تنم عنی عین حراسته وأضمر أن يسومني المكروه ويجرعني ضعاف مرارته. نظرت إلى ضعفي عن احتمال الفوادح وعجزي عن الانتصار ممن قصدني بمحاربته ووحدتي في كثير ممن ناواني وأرصد لي فيما لم أعمل فكري في الإرصاد لهم بمثله. فأيدتني بقوتك وشددت أزري بنصرتك وفللت لي حده وخذلته بعد جمع عديده وحشده وأعليت كعبي علي ووجهت ما سدد إلي من مكائده إلي ورددته علي ولم يشف غليله ولم تبرد خرازات غيظه وقد عض علي أنامله وأدبر موليا قد أخفقت سراياه. فلك الحمد يا رب من مقتدر لا يغلب وذي أنات لا يعجل. صل على محمد وآل محمد واجعلني لنعمائك من الشاكرين ولآلائك من الذاكرين. إلهي وكم من باغ بغاني بمكائده ونصب لي أشراك مصائده ووكل بي تفقد رعايته وأضبأ إلي إضباء السبع لطريدته انتظارا لانتهاز فرصته وهو يظهر بشاشة الملغم ويبسط وجها غير طليق. فلما رأيت دغل سريرته وقبح من طبى عليه لشريكه في ملته وأصبح مجلبا لي في بغيه أركسته لأم رأسه وأتيت بنيانه من أساسه فصرعته في زبيته وأرديته في مهوى حفرته وجعلت خده طبغا لتراب رجله
وشغلته في بدنه ورزقه ورميته بحجره وخنقته بوتره وذكيته بمشاقصه وكببته لمنخره ورددت كيده في نحره وربقته بندامته وفسأته بحسرته فاستخذأ وتضاءل بعد نخوته وانقمع بعد استطالته ذليلا مأسورا في ربغ حبالته التي كان يؤمل أن يراني فيها يوم سطوته وقد كدت يا رب لولا رحمتك أن يحل بي ما حل بساحته فلك الحمد يا رب من مقتدر لا يغلب وذي أنات لا يعجل صل على محمد وآل محمد واجعلني لنعمائك من الشاكرين ولآلائك من الذاكرين. إلهي وكم من حاسد شرق بحسرته وعدو شجي بغيظه وسلقني بحد لسانه ووخزني بموغ عينه وجعلني غرضا لمراميه وقلدني خلالا لم تزل فيه. ناديتك يا رب مستجيرا بك واثقا بسرعة إجابتك متوكلا على ما لم أزل أتعرفه من حسن دفاعك عالما أنه لا يضطهد من آوى إلى ظل كنفك ولن تقرأ الحوادث من لجأ إلى معقل الانتصار بك فحصنتني من بأسه بقدرتك فلك الحمد يا رب من مقتدر لا يغلب وذي أنات لا يعجل صل على محمد وآل محمد واجعلني لنعمائك من الشاكرين ولآلائك من الذاكرين. إلهي وكم من سحائب مكروه جليتها والسماء نعمة أمطرتها وجداول كرامة أجريتها وأعين أحداث طمستها وناشئة رحمة نشرتها وجنة عافية ألبستها وغوامر كربات كشفتها وأمور جارية قدرتها لم تعجزك إذ طلبتها ولم تمتنع منك إذ أردتها فلك الحمد يا رب
من مقتدر لا يغلب وذي أنات لا يعجل صل على محمد وآل محمد واجعلني لنعمائك من الشاكرين ولآلائك من الذاكرين. إلهي وكم من ظن حسن حققته ومن كسر إملاق جبرته ومن مسكنة فادحة حولته ومن صرعة مهلكة نعشته ومن مشقة أرحته. لا تسأل عما تفعل وهم يسألون ولا ينقصك ما أنفقت ولقد سئلت فأعطيت ولم تسأل فابتدأت واستميح باب فضلك فما أكديت أبيت إلا إنعاما وامتنانا وإلا تطولا يا رب وإحسانا وأبيت إلا انتهاكا لحرماتك واجتراء على معاصيك وتعديا لحدودك وغفلة عن وعيدك وطاعة لعدوي وعدوك لم يمنعك يا إلهي وناصري إخلالي بالشكر عن إتمام إحسانك ولا حجزني ذلك عن ارتكاب مساخطك. اللهم وهذا مقام عبد ذليل اعترف لك بالتوحيد وأقر على نفسه بالتقصير في أداء حقك وشهد لك بسبوغ نعمتك علي وجميل عادتك عنده وإحسانك إلي. فهب لي يا إلهي وسيدي من فضلك ما أريده إلى رحمتك واتخذه سلما أعرج فيه إلى مرضاتك فآمن به من سخطك بعزتك وطولك وبحق نبيك محمد صلى الله عليه وآله. فلك الحمد يا رب من مقتدر لا يغلب وذي أنات لا يعجل صل على محمد واجعلني لنعمائك من الشاكرين ولآلائك من الذاكرين. إلهي وكم من عبد أمسى وأصبح في كرب الموت وحشرجة الصدر والنظر إلى ما تقشعر منه الجلود وتفزع له القلوب وأنا في عافية من ذلك كله. فلك الحمد يا رب من مقتدر لا يغلب وذي أنات لا يعجل صل على محمد وآل محمد واجعلني لنعمائك
من الشاكرين ولآلائك من الذاكرين. إلهي وكم من عبد أمسى وأصبح سقيما موجعا في أنة وعويل يتغلب في غمه لا يجد محيصا ولا يسيغ طعاما ولا شرابا وأنا في صحة من البدن وسلامة من العيش كل ذلك منك فلك الحمد يا رب من مقتدر لا يغلب وذي أنات لا يعجل. صل على محمد واجعلني لنعمائك من الشاكرين ولآلائك من الذاكرين. إلهي وكم من عبد أمسى وأصبح خائفا مرعوبا مشفقا وجلا هاربا طريدا منجحرا في مضيق ومخبأة من المخابئ قد ضاقت عليه الأرض برحبها لا يجد حيلة ولا منجا ولا مأوى وأنا في أمن وطمأنينة وعافية من ذلك كله فلك الحمد يا رب من مقتدر لا يغلب وذي أنات لا يعجل. صل على محمد وآل محمد واجعلني لنعمائك من الشاكرين ولآلائك من إلهي وسيدي وكم من عبد أمسى وأصبح مغلولا مكبلا في الحديد بأيدي العتاة لا يرحمون فقيدا من أهله وولده منقطعا عن إخوانه وبلده يتوقع كل ساعة بأي قتلة يقتل وبأي مثلة يمثل به وأنا في عافية من ذلك كله فلك الحمد يا رب من مقتدر لا يغلب وذي أنات لا يعجل. صل على محمد وآل محمد واجعلني لنعمائك من الشاكرين ولآلائك من الذاكرين. إلهي وكم من عبد أمسى وأصبح يقاسي الحرب ومباشرة القتال بنفسه قد غشيته الأعداء من كل جانب بالسيوف والرماح وآلة الحرب يتقعقع في الحديد قد بلغ مجهوده لا يعرف حيلة ولا يجد مهربا قد أدنف بالجراحات أو متشحطا بدمه تحت السنابك والأرجل يتمنى شربة من ماء أو نظرة إلى أهله وولده لا يقدر عليها
وأنا في عافية من ذلك كله. فلك الحمد يا رب من مقتدر لا يغلب، وذي أنات لا يعجل. صل على محمد وآله واجعلني لنعمائك من الشاكرين ولآلائك من إلهي. وكم من عبد أمسى وأصبح في ظلمات البحار وعواصف الرياح والأهوال والأمواج، يتوقع الغرق والهلاك، لا يقدر على حيلة أو مبتلا بصاعقة أو هدم أو حرق أو شرق أو خسف أو مسخ أو قذف، وأنا في عافية من ذلك كله. فلك الحمد يا رب من مقتدر لا يغلب، وذي أنات لا يعجل. صل على محمد وآله واجعلني لنعمائك من الشاكرين ولآلائك من الذاكرين. إلهي وكم من عبد أمسى وأصبح مسافرا شاخصا عن أهله وولده، متحيرا في المفاوز، تائها مع الوحوش والبهائم والهوام، وحيدا فريدا لا يعرف حيلة ولا يهتدي سبيلا، أو متأذيا ببرد أو حر أو جوع أو عري أو غيره من الشدائد مما أنا منه خلو، في عافية من ذلك كله. فلك الحمد يا رب من مقتدر لا يغلب، وذي أنات لا يعجل. صل على محمد وآل محمد واجعلني لنعمائك من الشاكرين ولآلائك من إلهي وسيدي. وكم من عبد أمسى وأصبح فقيرا عائلا عاريا مملقا مخفقا مهجورا جائعا ظمآن، ينتظر من يعود عليه بفضل، أو عبد وجيه عندك هو أوجه مني عندك، وأشد عبادة لك مغلولا مغهورا، قد حمل ثقلا من تعب العناء وشدة العبودية وكلفة الرق وثقل الضريبة، أو مبتلا ببلاء شديد لا قبل له إلا بمنك علي، وأنا المخدوم المنعم المعافى المكرم في عافية مما هو فيه. فلك الحمد على ذلك كله من مقتدر لا يغلب، وذي أنات
صل على محمد وآل محمد واجعلني لنعمائك من الشاكرين ولآلائك. إلهي وسيدي وكم من عبد أمسى وأصبح عليلا مريضا سقيما مدنفا على فرش العلة وفي لباسها يتقلب يمينا وشمالا لا يعرف شيئا من لذة الطعام ولا من لذة الشراب، ينظر إلى نفسه حسرة لا يستطيع لها ضرا ولا نفعا، وأنا خلو من ذلك كله بجودك وكرمك، فلا إله إلا أنت سبحانك من مقتدر لا يغلب وذي أنات لا يعجل. صل على محمد واجعلني لك من العابدين ولنعمائك من الشاكرين ولآلائك من الذاكرين، وارحمني برحمتك يا أرحم الراحمين. مولاي وسيدي وكم من عبد أمسى وأصبح وقد دنا يومه من حتفه وأحدق به ملك الموت في أعوانه، يعالج سكرات الموت وحياضه، تدور عيناه يمينا وشمالا، ينظر إلى أحبائه وأودائه وأخلائه، قد منع من الكلام وحجب عن الخطاب، ينظر إلى نفسه حسرة لا يستطيع لها ضرا ولا نفعا، وأنا خلو من ذلك كله بجودك وكرمك، فلا إله إلا أنت سبحانك من مقتدر لا يغلب وذي أنات لا يعجل. صل على محمد وآل محمد واجعلني لنعمائك من الشاكرين ولآلائك من الذاكرين، وارحمني برحمتك يا أرحم الراحمين. مولاي وسيدي وكم من عبد أمسى وأصبح في مضائق الحبوس والسجون وكربها وذلها وحديدها، يتداوله أعوانها وزبانيتها، فلا يدري أي حال يفعل به وأي مثلة يمثل به، فهو في ضر من العيش وضنك من الحياة، ينظر إلى نفسه حسرة لا يستطيع لها ضرا ولا نفعا، وأنا خلو من ذلك كله بجودك وكرمك، فلا إله إلا أنت سبحانك من مقتدر لا يغلب وذي أنات لا يعجل. صل على محمد
واجعلني لك من العابدين ولنعمائك من الشاكرين ولآلائك من الذاكرين وارحمني برحمتك يا أرحم الراحمين. سيدي ومولاي وكم من عبد أمسى وأصبح قد استمر عليه القضاء وأحدق به البلاء وفارق أوداءه وأحباءه وأخلاءه وأمسى أسيرا حقيرا ذليلا في أيدي الكفار والأعداء يتداولونه يمينا وشمالا قد حصر في المطامير وثقل بالحديد لا يرى شيئا من ضياء الدنيا ولا من روحها ينظر إلى نفسه حسرة لا يستطيع لها ضرا ولا نفعا وأنا خلو من ذلك كله بجودك وكرمك فلا إله إلا أنت سبحانك من مقتدر لا يغلب وذي أنات لا يعجل. صل على محمد واجعلني لك من العابدين ولنعمائك من الشاكرين ولآلائك من الذاكرين وارحمني برحمتك يا أرحم وعزتك يا كريم لأطلبن مما لديك ولألحن عليك لأمدن يدي نحوك مع جرمها إليك يا رب. فبمن أعوذ وبمن ألوذ لا أحد لي إلا أنت أفتردني وأنت مؤولي وعليك متكلي. أسألك باسمك الذي وضعته على السماء فاستقلت وعلى الأرض فاستقرت وعلى الجبال فرست وعلى الليل فأظلم وعلى النهار فاستنار أن تسلي على محمد وآل محمد وأن تقضي لي حوائجي كلها وتغفر لي ذنوبي كلها صغيرها وكبيرها وتوسع علي من الرزق ما تبلغني به شرف الدنيا والآخرة يا أرحم الراحمين. مولاي بك استعنت فصل على محمد وآل محمد وأعني وبك استجرت فأجرني وأغنني بطاعتك عن طاعة عبادك وبمسألتك عن مسألة خلقك وانقلني من ذل الفقر إلى عز الغنى ومن ذل المعاصي إلى عز الطاعة فقد فضلتني على كثير من خلقك جودا منك وكرما لا استحقاق مني. إلهي فلك الحمد على ذلك كله.
صل على محمد وآل محمد واجعلني لنعمائك من الشاكرين ولآلائك من الذاكرين. این سرها رو به سجده بگذارید. سجد وجهی الذلیل لوجهك العزیز الجلیل. سجد وجهی الذلیل لوجهك العزیز الجلیل. سجد وجهی البال الفانی لوجهك الدائم الباقي. سجد وجهي الفقير لوجهك الغني الكبير. سجد وجهي وسمعي وبصري ولحمي ودمي وجلدي وعظمي وما أقلت الأرض مني لله رب العالمين. اللهم عد على جهلي بحلمك وعلى فقري بغناك وعلى ذلي بعزتك وسلطانك وعلى ضعفي بقوتك وعلى خوفي بأمنك وعلى ذنوبي وخطاياي بعفوك ورحمتك يا رحمن يا رحيم. اللهم إني أدرأ بك في نحر فلان ابن فلان وأعوذ بك من شره فاكفنيه بما كفيت به أنبيائك وأوليائك من خلقك وصالحي عبادك من فراعنة خلقك والطغاة عداتك وشر جميع خلقك برحمتك يا أرحم الراحمين. إنك على كل شيء قدير وحسبنا الله ونعم الوكيل.